المفاجأة الكبرى راح تكون بإذن الله. فحبة حبة حبة حبة، الحمد لله أنا مبسوط وكل شيء okay تمام. ف نصيحة ثانية، بعرف أنا يعني بعرف بعطيكم نصائح لا تسمعوا مني نصائح، لا، لا شو شو، لا تسمعوا مني نصائح كثير، بس هذول النصيحتين، غير هيك ما راح أقدر أفيدكم بشيء. النصيحتين هدول، غير هدول نصائح لا تاخذوا مني، لأن أنا مش تبع نصايح، أنا بدي من ينصحني. بس هدول النصيحتين اللي جد اعملوهم راح حياتكم تتغير. أكيد منكم شايف إنه حياتي بتتغير دائما للأحسن، الحمد لله رب العالمين. المفاجأة الكبرى راح تكون بإذن الله. فحبة حبة حبة حبة، الحمد لله أنا مبسوط وكل شيء okay تمام. ف نصيحة ثانية، بعرف أنا يعني بعرف بعطيكم نصائح لا تسمعوا مني نصائح، لا، لا، شو شو، لا تسمعوا مني نصائح كثير، بس هدول النصيحتين، غير هيك ما راح أقدر أفيدكم بشيء. النصيحتين هدول، غير هدول نصائح لا تاخذوا مني، لأن أنا مش تبع نصايح، أنا بدي من ينصحني. بس هدول النصيحتين اللي جد اعملوهم راح حياتكم تتغير. أكيد منكم شايف إنه حياتي بتتغير دائما للأحسن، الحمد لله رب العالمين.